عبد الاله مول الحوت المراكشي داير خدمته مزيان، وجاب عادل الميلودي وجلس هو وياه، بداو يهضروا وقال له ما كاين غير الشلوخي، ويقول له عادل الميلودي شلخ ليا بالفجلي، جاب لهم الهضرة ديال الحسابات، ما كاين غير الشلوخي. وخرج مسكين في العيد وهضر مسكين فيديو، قال للناس بلا اللي كتجيو كتقلبوا عليا ما كتلقاونيش، راه البحارة صحابي اللي كيجيبوا لي السلعة ما كاينينش، فهموا راسكم. يعني داك الشيء راه دعيو معاه الله يسخر له مسكين ويبقى هكا دائما هكا. تحية ليهم بجوج، وتحية لاي واحد كيهضر على المواطن المغربي الضعيف مسكين اللي محقور. لان هكا كل مرة واحد في مجال هكا يطلع يدير حاجة يبين، فهمتي؟ ماشي غير الغلا الغلا الغلا. اصلا الحوانت المحلات كتمشي تشري منهم، الا ما حديتيش راسك، واحد كيبيع ب 12 درهم، واحد كيبيع ب 18، حداه حداه كيبيع حاجة عاديه، à part السلعة كتجي من البحر ولا ما عرف منين. هادشي هادي حاجة بسيطه. هاد الشفاره وهاد النهوب هادي، تنهب الجيب ديال خوك صاحبك بحالك بحالو، انت عندك محل وهو مسكين كيجي يتقدى عليك تنهب له جيبو، علاش؟ واش ما بقيتيش مسلم كاع ولا شنو راك؟ وشلخ ليا بالفجلي.